نشرت صحيفة الوطن البحرينية الجزء الثالث لسلسلة حلقات من تاريخ الزوار التي كانت شهيدة على حضارة اسمها أو أسسها الخليفة الكرام شرق الخليج العربي، وانطلقوا منها لتأسيس البحرين الكبرى على كامل شبه جزيرة قطر وجزر البحرين، حيث خصص الجزء الثالث من السلسلة للنهضة العلمية في شبه جزيرة قطر تحت سيادة حكم الخليفة. شهدت الزبارة تحت سيادة حكم آل خليفة منذ تأسيسها عام 1762 نهضة شاملة لتكون عاصمة اتسمت بمجموعة من الثوابت والقيم أساسها التسامح والانفتاح الديني والمذهبي والفكري، مما أسهم في استقطاب العلماء بمختلف العلوم كالأدب والشعر والفلك والشريعة وعلم المواقيت والفرائض والحساب، لتصبح الزبارة مركز إشعاع فكري وثقافي. بعد أن توافد إليها العلماء من الأحساء ونجد والحجاز والزبير والبصرة وغيرها من الأمصار، كما أسس آل خليفة المدارس ودعموا طلبة العلم، إذ أوقف الشيخ خليفة بن محمد آل خليفة على مدرسة في الزبارة مجموعة كتب علمية. على الفقيه الشيخ أحمد بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد اللطيف الشافعي، وشهدت الزبارة غزارة في الإنتاج العلمي لكوكبة من العلماء الأعلام، إذ كتب فيها أول تقويم فلكي في تاريخ شبه جزيرة قطر على يد العلامة السيد عبد الرحمن بن أحمد الزواوي المالكي، وأطلق عليه رزنامة الزبارة، لتعد بذلك أقدم وثيقة محلية علمية تؤكد استكمال عملية التعمير في عهد الشيخ خليفة بن محمد آل خليفة بعد عهد والده المؤسس الشيخ محمد بن خليفة الكبير. واستمرت الحركة العلمية في مختلف عهود حكام البلاد. وفي عهد صاحب العظمة الشيخ عيسى بن علي آل خليفة حاكم البحرين وتوابعها، استمر العلماء في نتاجهم العلمي المتعدد، والذي من بينه تقويم فلكي موحد بين الزبارة والبحرين باعتبارهما وحدة سياسية متكاملة. وقد دونها السيد محمود ابن العلامة السيد عبد الرحمن بن أحمد الزواوي، كما اعتنى صاحب العظمة الشيخ حمد بن عيسى آل خليفة حاكم البحرين وتوابعها بالأدباء والشعراء، وكان متذوقا للشعر النبطي، فازدهر في عهده بجزر البحرين وإقليم الزبارة. وقد كان الشاعر لحدان بن صباح الكبيسي من أبرز شعراء الإقليم، والذي اشتهر بقصائده الوطنية والحماسية، من أشهرها تلك التي رثى بها حاكم البلاد صاحب العظمة الشيخ عيسى بن علي آل خليفة عام 1932، وامتدح فيها صاحب العظمة الشيخ حمد بن عيسى آل خليفة. عيسى عسى ربه لروحه يثيبي ويخلنا في أعلى الفراديس
بجنان عقبه عقبه فلا ظني يضيع الغريبي يكفيه من والاه من لاد سلمان إلى مضى طيب تقفاه طيبي وإن مات سلطان بقى نسل سلطان حمد حمد كريم النفس عز القريبي شيخ رقى في شامخ العز ما بان